السونتر كاين هنا وهذا السونتر كاين هنا. دونك هادي اش كتقول لك؟ هادي كيقول لك هذا ار فوا كوس ديال 30 باش كنلقاو هاد اكس. ولا بغينا ايكغي اكس كيساوي نوغايون فوا كوس ديال الفا ايكغي نوغايون فوا سينيس ديال الفا. الفا ديجا عندنا كنضرب الزيرو 30 60 90 حتى كنلقاو هاد اكس ايكغي ديالنا شحال كله. دونك هادي لا ميثود باش خدمنا انا ذكرت بها دوزتها في الفيديو الاخر. دونك هي غنخدمو هنا ان شاء الله باذن الله. دونك عطينك هنايا عطينك ايكغي، عطينك ايكغي 1 2 ايكغي 1 ايكغي 2 عطينك اكس 2 اكس 1. حنا خاصنا الجي اه. هادي الجي اه هي هادي الجي اه هي هادي. انا غنطاسها بالسلوح احمر باش تبان مزيان. باغي هذا جي اه. عندنا بي وعندنا ايكغيت ان. ايكغيت ان شناهي؟ هي ا ولا نديرو ا هاي ا موان ديامتر موين ديفيزي بار دو. يعني ايكغيت اش كتساوي؟ هي ديك ان اس ديال لا لين دو لا سيلير. ايكغيت ان اللي هي هي 78.5 78.5. دونك هادي ايكغيت ان و اكس ان اش كتساوي؟ اكس ان هي بي. دونك هي نفسها. غنجي هنا اش غندير؟ غندير لي اكس ان كتساوي بي و ايكغيت ان هي ا موان ديامتر موين سير 2 اللي هي هادي. ايكغيت اش كتساوي ا كبيره ناقص ديامتر موين ديفيزي بار 2 لان عندنا جوج حنا باغيين وحده كناخذ هاد الثانيه هادي. فوالا نعاود نشرح مزيان. ا موان ديامتر موين ديفيزي بار 2 كتعطيني هادي وهادي. دونك انا باغي هادي وعندي هادي وعندي هادي. دونك بغيت هادي اش كندير؟ كندير هادي او كاري زائد هادي او كاري. دونك كنلقى جي ان او كاري. فوالا درت هادي هاي لقيت هادي هي عندي بي 227. هادي 454 ناقص 297 على جوج هي 78.5. ولا هاوتور عندي 210. دونك انا خاصني فريكوندور خاصني اكس ان ايكغيت ان زد ان. زد ان هو اش معروف. دونك كندير انا 227 راسين كاري هو الاول 227 او كاري زائد 78.5 او كاري زائد 210 او كاري كلشي كدير راسين كاري هي عطاتنا 319.04. هذا هو فريكوندور ديال جي ان. فريكوندور ديال جي ان حيت هنا هاد ماشي فريكوندور. هادي انا الفيد بغينا حنا لا ديستونس كاين هنا وهذا الديستونس كاين هنا. دونك هادي اش كتقول لك؟ هادي كيقول لك هذا ار فوا كوس ديال 30 باش كنلقاو هاد اكس. ولا بغينا ايكغي اكس كيساوي نوغايون فوا كوس ديال الفا ايكغي نوغايون فوا سينيس ديال الفا. الفا ديجا عندنا كنضرب الزيرو 30 60 90 حتى كنلقاو هاد اكس ايكغي ديالنا شحال كله. دونك هادي لا ميثود باش خدمنا انا ذكرت بها دوزتها في الفيديو الاخر. دونك هي غنخدمو هنا ان شاء الله باذن الله. دونك عطينك هنايا عطينك ايكغي، عطينك ايكغي 1 2 ايكغي 1 ايكغي 2 عطينك اكس 2 اكس 1. حنا خاصنا الجي اه. هادي الجي اه هي هادي الجي اه هي هادي. انا غنطاسها بالسلوح احمر باش تبان مزيان. باغي هذا
جي ان. عندنا بي وعندنا اكريت ان. اكريت ان شناهي؟ هي ا، ولا نديرو ا، هاي ا موان ديامتر موين ديفيزي بار دو. يعني اكريت اش كتساوي؟ هي ديك ان ا زائد لا لين دو لا سيلير. اكريت ان دي هي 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 78.5. 78.5. دونك هادي اكريت ان و اكس ان اش كتساوي؟ اكس ان هي بي، دونك هي نفسها. غنجي هنا واش غندير؟ غندير لي اكس ان كتساوي بي، و اكريت ان هي ا موان ديامتر موين سير دو، اللي هي هادي. اكريت اش كتساوي ا كبيرة ناقص ديامتر موين ديفيزي بار دو، لأن عندنا جوج، حنا باغيين وحدة كناخد هاد الثانية هادي. فوالا نعاود نشرح مزيان. ا موان ديامتر موين ديفيزي بار دو كتعطيني هادي وهادي، دونك أنا باغي هادي وعندي هادي وعندي هادي. دونك بغيت هادي، اش كندير؟ كندير هادي او كاري زايد هادي او كاري، دونك كنلقى جي ان او كاري. فوالا درت هادي، لقيت هادي هي عندي بي 227. هادي 454 ناقص 297 على جوج هي 78.5، ولا هو الطول عندي 210. دونك انا خاصني في كروندور، خاصني اكس ان اكريت ان زد ان. زد ان هو اش معروف. دونك كندير انا 227 راسين كاري هو الاول، 227 او كاري زائد 78.5 او كاري زائد 210 او كاري، كلشي كدير راسين كاري هي عطاتنا 319.04. هذا هو فري كروندور ديال جي ان. فري كروندور ديال جي ان، حيت هنا هاد ماشي فري كروندور، هادي لان الفيل بغينا حنا لا ديستونس كاين هنا وهذا ديستونس كاين هنا. دونك هادي اش كتقول لك؟ هادي كيقول لك هذا ار فوا كوس ديال 30 باش كنلقاو هاد اكس، ولا بغينا اكري اكس كيساوي لو غايون فوا كوس ديال الفا اكري لو غايون فوا سينيس ديال الفا. الفا ديجا عندنا كنضرب الزيرو 30 60 90 حتى كنلقاو هاد اكس اكري ديالنا شحال كله. دونك هادي لا ميثود باش خدمنا. انا ذكرت بها دوزتها في الفيديو الاخر، دونك هي غنخدمو هنا ان شاء الله باذن الله. دونك عطينك هنايا عطينك اكريد، عطينك اكريد 1 2 اكريد 1 اكريد 2، عطينك اكس 2 اكس 1. حنا خاصنا جي ان، هادي جي ان هي هادي، جي ان هي هادي. انا غنطلع سيف السلوح احمر باش تبان لي مزيان. حنا باغيين هذا جي ان. عندنا بي وعندنا اكريد ان. اكريد ان شناهي؟ هي ا، ولا نديرو ا، هاي ا موان ديامتر موين ديفيزي بار دو. يعني اكريت اش كتساوي؟ هي ديك ان ا زائد لا لين دو لا سيلير. اكريت ان دي هي هي 78.5. 78.5. دونك هادي اكريت ان و اكس ان اش كتساوي؟ اكس ان هي بي، دونك هي نفسها. غنجي هنا واش غندير؟ غندير لي اكس ان كتساوي بي، و اكريت ان هي ا موان ديامتر موين سير دو، اللي هي هادي. اكريت اش كتساوي ا كبيرة ناقص ديامتر موين ديفيزي بار دو، لأن عندنا جوج،
حنا بغينا وحده، كناخد هاد الثانيه هادي، فوالا نعاود نكسرها مزيان. ا موان ديامتر موين ديفيزي بار، دوك عطيني هادي وهادي، دونك انا باغي هادي وعندي هادي وعندي هادي، دونك بغيت هادي. اش كندير؟ كندير هادي او كاري زائد هادي او كاري، دونك كنلقى جي ان او كاري. فوالا درت هادي، لقيت هادي هي عندي بيت 227، هادي 454 ناقص 297 على جوج هي 78.5، ولا هوتور عندي 210. دونك انا خاصني في كوندور، خاصني اكس ان اكريت ان زد ان. زد ان هو اش معروف، دونك كندير انا 227 راسين كاري هو الاول، 227 او كاري زائد 78.5 او كاري زائد 210 او كاري، كلشي كدير راسين كاري، هي عطاتنا 319.04. هذا هو فري كروندور ديال جي ان، فري كروندور ديال جي ان. حيت هنا هاد ماشي فري كروندور، هادي لان الفيد بغينا حنا لا ديستونس كاين هنا وهذا ديستونس كاين هنا. دونك هادي اش كتقول لك؟ هادي كيقول لك هذا ار فوا كوس ديال 30 باش كنلقاو هاد اكس، ولا بغينا اكري اكس كيساوي لوغايون فوا كوس ديال الفا اكري لوغايون فوا سينيس ديال الفا. الفا ديجا عندنا كنضربو بالزيرو 30 60 90 حتى كنلقاو هاد اكس اكري ديالنا شحال كلها. دونك هادي لا ميثود باش خدمنا، انا ذكرت بها دوزتها في الفيديو الاخر، دونك هي غنخدمو هنا ان شاء الله باذن الله. دونك عطينك هنايا، عطينك اكريد، عطينك اكريد 1 2 اكريد 1 اكريد 2، عطينك اكس 2 اكس 1. حنا خاصنا جي ان، هادي جي ان هي هادي، جي ان هي هادي. انا غنطلع سير الاحمر باش تبان لي مزيان. حنا باغيين هذا جي ان، عندنا بي وعندنا اكريد ان. اكريد ان شناهي؟ هي ا، ولا نديرو ا، هاي ا موان ديامتر موين ديفيزي بار دو، يعني اكريد اش كتساوي؟ هي ديك ان ان زائد لا لين دو لا فيلير اكريد ان، دي هي هي 78.5 78.5. دونك هادي اكريد ان و اكس ان اش كتساوي؟ اكس ان هي بي، دونك هي نفسها. غنجي هنا اش غندير؟ غندير لي اكس ان كتساوي بي، و اكريد ان هي ا موان ديامتر موين سير 2 اللي هي هادي. اكريد اش كتساوي ا كبيره ناقص ديامتر موين ديفيزي بار 2، لان عندنا جوج، حنا باغينا وحده، كناخد هاد الثانيه هادي. فوالا نعاود نكسرها مزيان. ا موان ديامتر موين ديفيزي بار 2 كعطيني هادي وهادي، دونك انا باغي هادي وعندي هادي وعندي هادي، دونك بغيت هادي. اش كندير؟ كندير هادي او كاري زائد هادي او كاري، دونك كنلقى جي ان او كاري. فوالا درت هادي، لقيت هادي هي عندي بيت 227، هادي 454 ناقص 297 على جوج هي 78.5، ولا هوتور عندي 210. دونك انا خاصني في كوندور، خاصني اكس ان اكريت ان زد ان. زد ان هو اش معروف، دونك كندير انا 227 راسين كاري هو الاول، 227 او كاري زائد 78.5 او كاري زائد 210 او كاري، كلشي كدير راسين كاري، هي عطاتنا 319.04. هذا هو فري كروندور ديال جي ان، فري كروندور ديال جي ان. حيت هنا هاد ماشي فري كروندور، هادي لان الفيد اكس ان هي 200، يعني كتساوي بحال 227 ناقص 74
فيرغل 25. باش نشوف الطوطال عطينا 227 ناقص 74.25 تعطينا 152 152.75. هذه بالنسبة إكس دو. إكريت دو هي هادي. دونك حنا عندنا أ، فوالا أ خصنا نقصو من هاد المسافة هادي إكريت. دونك شغنديرو هنايا المسافة كتساوي إكريت كتساوي لوغايون فوا الكوس. بقينا هادي كنديرو لوغايون فوا الكوس. دونك غنجي هنا غندير إكريت صغيرة ار فوا كوس ديال 30. إكريت كتساوي 148.5 فوا كوس ديال 30 هو 0.860. نتأكدو من النتيجة ثاني 148.5 فوا 0.860 تعطينا 100.6. دونك أنا خاصني إكريت دو هي أ موان إكريت اللي هي 227 ناقص 128.6. إكريت دو نديرو لا ماشين 227 موان 128.6 إيكال تعطينا 98.4. هذا هو الكالكيل اللي عندنا. درنا هنايا باغ اكزومبل نعاودو من الديبار. بغينا إكس دو، حنا عندنا إكس حنا خاصنا هاد المسافة اللي عطينا إكس صغيرة. إكس صغيرة كتساوي عندنا هاد المثلث قائم الزاوية يعني مبارنة فيتاغورس، وعندنا الزاوية 30. الزاوية 30 اللي شدينا مجموع ديال الزاوية قسمناها 12 عطانا 30 لأن هنا 30. ولا بغينا هادي غنخدمو ب 60، إلا بغينا هاد إكس 3 غنخدمو جي 3 غنخدمو ب 60، ولا بغينا هذا كنخدمو ب 90. دونك صافي هي اللي كتمو غادي 90 100 105 كنتم غادي نطبقو كنزيدو ب 30 120 105 كنتم غادي لأن عندنا ديفيزيون 30. دونك لقينا إكس 1 إكس. دونك إكس 1 موان إكس كتعطينا إكس 2. فوالا حنا باغيين إكس 2. دابا بغينا إكريت 2. حنا عندنا أ إكريت خاص إكريت أ غنقص منها إكريت. دونك شندير عندي هنايا 30 دوغري إكريت كتساوي لوغايون فوا الكوز ديال 30 كنلقاو إكريت. دونك كنشدو أ موان إكريت. فوالا